السلام عليكم. انا مالك ونتمنى نهاركم يكون مبروك. اليوم غنقدم لكم طاجين مغربي، وعافاك سمحوا لي الا قلت شي حوايج صغارين غالطين، حيتاش يلاه ماما سجلاتني في مدرسه ديال المغربيه باش نتعلم شويه المغربيه، حيتاش كنهضر غير الالمانيه، اللونجلي، الفرنسي وشي حوايج اخرين. واليوم غنقدم لكم طاجين. كيف ما كتشوفوا درت لكم هنا اللحم. ها هو اللحم درتو هنا، ودرت لي من تحتو درتو الزيت. ودابا كنبدا نشمرو. انا كنلبس الليغات وغسلت ايديا، ولكن كنلبس الليغات حيتاش ما كيعجبنيش نبقى كنديرو بايدي، ما كيجينيش زوين حتى ماما كدير الليغات. وماما دابا عيطوا ليها الخدمه حيتاش خاصها تخدم مهمه. وبابا جالس مع خويا واختي، وقال لي هو بغى يدير الغدا. قلت لي بديت كنطلب فيه بابا عافاك خليني ندير الغدا عافاك، وقال لي صافي واخا. قلت لي غندير فيديو، قال لي صافي واخا. ودابا غندير لكم طاجين مغربي كيف ما قلت. ودابا غنبدا بهذه، ما عرفتش سميتها، سمحوا لي ما كنعرفش بزاف لهاد الشرميله ولا ما عرفتش كيقولوا ليها. المهم كتهزوا معلقه من هذه نوريكم شنو هي، يمكن تقدروا تشوفوها هكا وهذه دابا غنبدا كنديرها على اللحم، وفي الاخر غادي نديرها كامله باش تبقى في كل بلاصه، باش ما تبقاش غير في بلاصه واحده. دابا غادي ندير شويه من هذه ماما كتعيط ليها راس الحانوت، ما عرفت شنو هي، ولكن بقى كنوريكم هكا. دابا حتى هي كنديرها في اللحم كامل هكا. دابا بزاف منكم يمكن يسولوا كيفاش كدير الطاجين ولا هكا. ماما في الخدمه كيف قلت لكم، وبزاف ديال الناس كيتفرجوا فيا من كيعرفوا ماما، وقالوا لها عافاك قولي لبنتك دير لنا طاجين مغربي، حيتاش انا مفايته دايره الكيك والمافن بحال هادشي. ويا دابا نوريكم عاوتاني هذه هكا. غير سمحوا لي وصافي ما كنعرفش السميات، ولكن الا كنتم مغربيين نيت راه تعرفوا شنو هما هادو، حيت هادشي راه معروف في المغرب. دابا غندير هاد السميه، دابا كنت عارفاها ولكن مشات لي السميه الطبزيره. الطبزيره هكا. ها هي هكا حتى هي كنديرها هكا صافي كنسيتها. ودابا غندير شويه الملحه على حساب شحال بيتو نتوما على المذاق. انا كندير ديما غير واحد شويه هكا وكنديروا البلاصه كامله. ودابا غنبدا كنديروا بايديا، غنبدا كنديروا كله، ولكن قبل ما نديروا بايديا كندير هنا لا معدنوس كنديروا هنا كله هكا هيا كنفصل هنا كل حيته. ودابا كنزيد فيه شويه الزيت. هاد الزيت هنا طبيعي حيتاش ماما ما كتبغيش هذاك العادي، كتبغيه هي غير طبيعي وصافي. كندير منه حتى هو واحد شويه هكا صافي ونسدو. ودابا كنبدا كنخلط فيه هكا. شوفوا احسبوا ليا هكا. ودابا كنبدا كنخلط فيه بايديا شويه طاح لي التليفون هكا. ودابا كنبدا كنخلط فيه هكا، هانتوما كي كتشوفوا هكا. كنبدا كنخلط فيه. غندير لكم ستوب الا خلطتو غنوريها لكم. كيف ما كتشوفوا دابا هنا كلها شرملتها. كيف ما كتشوفوا هنا اللحم كله شرملته. ودابا غادي ندير شي جوج العويدات ديال القرفه، سميتها واقيلا القرفه. المهم ها هي، وهذه دابا غنصغرها هكا. عندي جوج العويدات، ها هي الاولى وها هو الثاني. دابا غادي ندير البصله من فوق الطاجين كله
هكا. ها هو التبصيل كله، الزلافه كلها التسبيبه كنت بغيت نقول. دابا نسيت التسميه، شتو هكا كنقول لكم. كنهضر مع ماما في الدار غير بالالمانيه وشويه ديال العربيه، كيمشيو ليا السميات بالزربه. هكا. دابا كنزيد عليها واحد شويه القرفه من هذه، من هاد القرعه هنا، كتقدروا تشروها هنا في الالمان. هكا صافي، بركه صافي. ودابا غادي نخليها 15 دقيقه. غنخليها 15 دقيقه باش يدير التشرميله كلها دير مع اللحم. غادي ندير هنا في ديالنا 15 دقيقه باش ما نخليهاش بزاف. 10 11 12 13 14 15. دابا غنخليها 15 دقيقه واحد شويه. الا درت 15 دقيقه غادي نرجع لكم. كيف ما كتشوفوا دابا تسنيت 15 دقيقه، وهنا هكا دابا طلق كلشي بالطبزيره. ودابا غادي نشعلو على واحد الدرجه قليله كيف ما كتشوفوا هنا. خصني ندير هذا هكا هنا هكا 4. انا كنخليه على 2:30 ها كيف ما كتشوفوا، وكنخليه يطيب. زدت فيه دابا واحد شويه كيكه ديال الماء، حيت البصله كتطلق الماء والطاجين ما كيحتاجش الماء بزاف كيف ما كتشوفوا هنا. ودابا غادي غنغطيه نص تغطيطه. وكيف ما كتشوفوا هنا عندنا البرقوق، غادي نزيدو دابا شويه الماء وتوا غنخليه. دابا غنزيدو الماء وغنرجع لكم. كيف ما كتشوفوا هنا دابا زدت واحد شويه الماء البرقوق باش يتعسل. والطاجين تا هو غطيته واحد شويه وخليته هنا واحد شويه باش يتنفس. ودابا حتى البرقوق غنشعلو على 2:30 تا هو هكا. هادي دابا 2:30. الا طاب هادشي غادي نوريكم كيفاش طاب، وغنوريكم حاجه اخرى الا غنوريكم الحوايج الاخرين. دابا داز تقريبا شي نص ساعه وبابا جا الكوزينه وشاف الطاجين وقال لي بلي 2:30 صغيره بزاف الزو ما تكفيش. و لا الطاجين البرقوق خصو يبقى على 2:30. قال لي نديرو على 4 حسن باش يطيب بالزربه، حيتاش حنا عندنا حتى ل9 وقال لك 4 يا باش يلاه يطيب. يلا دابا غنوريكم الى ساليت. السلام عليكم. كيف ما كتشوفوني دابا ساليت الطاجين، وهنا صوبت لينا واحد الشلاضه بالبصله ومطيجه، حيتاش البصله دابا مزيانه لينا في هذا الوقت الكورونا. ها هي 4 طباصل، ماما بابا ليا انا والختي. وهنا دابا غنحل لكم الطاجين. 3 واجدين، 3 2 1. ترى ها هو الطاجين بالبرقوق. سخون سخون سخون. تسناو ندورو ونحطو هنا. ها هو كيف ما كتشوفوا. ها هو اللحم لتحت بالبلول والبزار اللي درت ليه قبيله، وهنا البرقوق كيف ما كتشوفوا. نتمنى هادشي يكون عجبكم اليوم. كيف ما قلت لكم دابا غنمشي نعطي الماكله لعائلتي، راه كتسناوني في الطبله. وماما يلاه لقيتوها دخلات قالت لي مالكش كديري؟ قلت لها كنصوب الطاجين. قالت لي ها حلفي؟ قلت لها والله. ودابا غنمشيو ناكلو. نتمنى الفيديو عجبكم. وإلا بغيتوني عاوتاني ندير لكم شي شهيوه، حيت انا كيعجبني ندير الشهيوات المغربيين. الا بغيتوني ندير لكم شي شويهه اخرى، اعطوا الفيديو لايك وما تنساوش ديروا ابونامنت. بسلامه.